انا عايز افهم اكتر ادرينالين. هل هي كده اكنها صاله قمار؟ لا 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 لا، مش كده. الادرينالين ده بيحصل لك وانت بتجري، بيحصل لك وانت بتحب، بيحصل لك حاجات كتير مصدر. لكنه الاحساس المضارب وهو بيشتري سهم وبيبيعه وبيكسب، احساس جميل. بدأ استثماره وهو عنده 19 سنة، ودلوقتي عنده أكتر من 20 سنة خبرة. ناس كتير بتستنى كلامه ونصايحه على السوشيال ميديا. مالك سلطان الشريك المؤسس لديسربتك، شركة استثمار راس مال مخاطر بتدعم وبتمول الشركات الناشئة في مجال التكنولوجيا المالية في الوطن العربي. مالك برضو عضو مجلس إدارة في شركة رايا وشركات تانية في مصر. في الحلقة دي من كونكتس هنعرف من مالك سلطان إيه هي فلسفته في الاستثمار. نص الشركه عندنا عاملين لك فولو، ولو رجع بيا الزمن ما كنتش هاخد لا دي منك وافضل اجري وراك لحد ما كنت تستثمر في ثاندر. مبسوط جدا جدا ان انت معانا النهارده. آه، انا متابع للصفحه بتاعتك، وعلى عكس الناس كلها ما هي بتقعد تقول لا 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 خلي بالكم البورصه، خلي بالكم البورصه، انت من اكتر الناس اللي بتشجع دايما الناس انها تستثمر في البورصه. صحيح. ايه رايك في ان الناس كلها بتخوف الناس من تستثمر في البورصه؟ بص، انا زي ما كنت بقول لك من شويه، انا عاشق للبورصه. فكره البورصه انا اظنها واحد من اعظم الاختراعات البشريه. فكره انك انت تشارك الاخرين في نجاحهم، وفي نفس الوقت فكره الشفافيه، انه انا كشركه بطلع ميزانيه كل ربع سنه، لو عندي خبر مهم لازم اقوله للناس. انا يعني والدي ربنا يكرمه اداني فلوس ودخلت البورصه، انا اظن عندي 19 سنه. فكان بالنسبه لي شيء عجيب ان انا رايح اقعد قدام بهوات كبار جدا في نهايه السنه في الجمعيه العموميه، وبالقانون لازم اجاوب على اسئلتي. شيء ممتع يعني. زي ما نتكلم على البورصه، هي وسيله تعليم كمان طول ما انت سنك لسه صغير، جباره. فانت تخيل. ما خدتش فلوس وبس قعدت لا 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 تتداول او تستثمر، لا ده انت انا كنت خدتها اقرا كمالك بجد في اقرا الشركه. اكاونتنج، واروح اشوف الميزانيه و... واشوف طب ليه الشركات العقاريه في مشكله تسجيل المبيعات بعد التسليم ولا بنسبه الانتهاء. شركات مقاربه بتشتغل ازاي؟ طب يعني ايه بروفيجن في البنوك؟ ادرس بانكينج، اجيب ميزانيه بانكينج واروح اشتري في سهم السي اي بي مثلا. ممكن اسالك ده كان سنه كام؟ انا بدات الاكسرسايز ده سنه 98. فانت انا بقالك 26 سنه بتستثمر في البورصه. 26 سنه. اظن كان اول اكتتاب اكتتب فيه كان بنك تنميه الصادرات. كان في حاجه قبله بس مش بنك تنميه الصادرات، وكان تجربه ممتعه انه البلد فجاه حقك تروح وتشتري سهم في بنك. والدك يقول لك يا ده بنك عريق جدا، قلت له ايوه انا بقى عندي 100 سهم في البنك ده. واو، كان حاجه مصدر فخر كمان. في العيله الناس كلها بتعمل حاجه مختلفه، يعني في ناس تلعب رياضه، في ناس بتسافر، في ناس بتعمل. انا بقضي وقتي بضرب في البورصه. فانت اللي طلبت من باباك انك تستثمر. اه انت قلت له انا عايز فلوس. قلت له انا شايف البورصه وفي حاجه بتبدا وانا مهتم بيها. قال لي طب عايز ايه؟ قلت له عايز مبلغ اضارب بيه. قال لي يلا. جات لك ازاي يعني انا عايز؟ اظن ساعتها كان في جريده مهمه جدا اسمها البورصه، غير البورصه من دلوقتي. اوكي. كان لونها ابيض، لسه محتفظه، والدتي الله يكرمها محتفظه بالاعداد. هي كان لونها ابيض والعنوان بالاحمر، وكان بتتباع عند بتاع الجرانين، فكنت بشتريها. فكان بتتكلم على الميزانيات والطروحات، وكان ساعتها الكلام ده غريب شويه. وكانش فيه جوجل قوي يعني. فكنت ارجع للكتب، اسال واحد من اساتذتي، اسال والدي، اسال حد. فلقيت عالم مثير. وساعتها حتى انا فاكر والدي قال لي انه في ناس كتيره في امريكا ثرواتها جت من طفرات البورصه في السبعينات والسبعينات. فقال لي يلا يمكن ربنا يرزقك يعني. اوكي. شجعني جدا طيب هو. هنتكلم اكتر عن الجيرني بتاعتك، بس زي ما انت بتقول انت بدأت تستثمر. ليه انت من اوائل الناس اللي عملوا هو نظام الاستثمار الخاص في الشركات المدرجة؟ ليه دلوقتي في سي؟ ليه ديسربتك؟ صح. بالظبط. انا بدايتي اشتغلت في حاجه اسمها البايب، اللي هو برايفت انفستمنت برايفت انفستمنت بابليك ايكويتي، اللي هو انت بتخش تستحوذ على جزء من شركه لازم تكون مدرجه، وتبدا تحاول تشتغل مع الاداره لاظهار القيمه وتعظيم عوائد المساهمين. يعني لانه دايما بيبقى ساعات بيبقى فيه مس ماتش ما بين قيمه الشركه وسعر سهمها، والقيمه اللي ممكن توصل لها الشركه والقيمه المتصوره عند السوق. فاشتغلت الموضوع ده كتير ده كان يعني. سنة كام؟ اول ترانزاكشن عملتها كان مع فاميلي اوفيسز في الكويت، كان 2006. لسه راجع من امريكا. اوكي. خدت الماستر بتاعتي من امريكا
وانا خدت ماستر بتاعتي في تو كونسنتريشن، فاينانس واي بزنس. كان ساعتها الاي بزنس كله عباره عن اي كوميرس وفولفيلمنت وسبلاي تشين. فكنت بشتغل في التكنولوجي بس عايز اعمل حاجه، وشايف الدنيا في مصر بدات يبقى فيها نمو وتطور. فواحد من المعارف اللي درست معاهم رحت له، وكان في علاقه موجوده يعني، وقلت له والله في شركات في مصر ريال استيت وسعرها هايلي اندر فاليود، الاصول بتاعتها فرص النمو ومدرجه، فالمدرج الاكزيت. خلي بالك واحد من اهم التحديات في الانفستمنت اللي بنواجهها في الفي سيز هو الاكزيت. يعني انا هخرج ازاي، انا هبيع استثماري ازاي، فالبورصه بتحل لك المشكله دي. انا دلوقتي لما باجي ابص على رحلتك، فانت بدات مستثمر طويل الاجل زي ما الكتاب بيقول. هو انا مش بس لا مش طويل اجل، انا لسه هكمل بالعكس اقول لك لا، انه انا هروح لحد الجمعيات العموميه واسمع انتوا بتقولوا ايه واقيم. وكان شيء مفيد جدا. وبعد كده خلال بقى متابعتي ل البوستات بتاعتك، لا فانت عندك الاثنين، يعني بتحب اللي هو الطويل اجل وبتحب فاشرح لنا كده ايه شايف الفرق ازاي ما بين بص كنا النوعين من مره الاستثمار. بحضر كورس لمضارب اسيوي بارع، وكان بيسال انتوا مش عايزين نقول كلمه مضاربه اللي بتتداولوا في البورصه، اللي هو المقصود بالشورت تيرم. انا عايز اشتري النهارده وابيع بعد بكره، اللي كل الناس افراد كتير هيسالوك السؤال ده، اشتري ايه النهارده؟ سؤال اشتري ايه النهارده ده غالبا عايز يبيع بكره او بعده او بعد اسبوع او بعد شهر يعني. فانتوا بتداولوا ليه في البورصه؟ هواي ار يو تريدنج؟ كل اي وانا ميك ويلث، اي وانا مش عارف ايه. في الاخر لا، يو جايز ار اول بيلو 35. فانتوا بتضربوا في البورصه عشان الادرينالين. صح. المضاربه او التداول السريع في البورصات وانت سنك صغير بيدي لك ادرينالين واحساس بالاكسايتمنت فظيع، لدرجه انا فاكر فتره من فترات حياتي كنت ببقى زعلان ان البورصه قافله يوم الجمعه والسبت. هم قافلين ليه؟ يعني عفوا كأنه مثال اديني الجرعه، يعني انا عايز الاكسايتمنت. طبعا بعد فتره سن اكتشفت ان ده خطر، بعد سن معين ما تقدرش تعمل كده لانك عندك بيت وعندك عيله وعندك شغل، ما تقدرش هذا المستوى الادرينالين العالي تحافظ عليه. فدايما انا في البورصه بحاول يبقى عندي جزء للشورت تيرم تريد عشان ابقى مطلع، بفكر الناس بتفكر ازاي، التحليل الفني بيقول ايه، فوليوم اناليسيز، نيوز، علاقه النيوز بالرومر، باي ذا رومر سيل ذا فاكت اند فايس فيرسا طبعا. وفي نفس الوقت عندي الجزء بقى اللي بقضي فيه وقت، وكل ده ده مش شغلانتي الرئيسيه، ده عشان ابقى بالنسبه لي انا بعتبر نفسي الان في البورصه هاوي. كل ده عشان ابقى مطلع اللي بيحصل. يعني انا انصح اي حد ان يخش على صفحه البورصه كل يوم ويقرا اكبر قدر ممكن من الافصاحات، بالذات افصاحات الجمعيه العموميه. تخش شوف الجمعيه العموميه بتتعمل ازاي، عدد الحضور، الاسئله بتقدم ازاي، الاداره بترد ازاي. يعني انا عشان كده بقول بحب الشركات الحكوميه في البورصه المصريه، لانه محاضر الجمعيه العموميه بتاعتها مليانه معلومات مفيده جدا. الشركه باعت ايه وعملت ايه وسوت ايه، والجهاز المركزي للمحاسبات بيسال اسئله عميقه والاداره بترد على بنفس مستوى العمق. مفيد جدا. يعني تخيل انت عندك 25 سنه وبتطلع يعني على هذا المستوى من المعلومات المفيد جدا. انا دايما في الويك اند اقعد افتح في صفحه البورصه واحاول اقرا اكبر عدد ممكن من الافصاحات، حتى انا ما عنديش السهم ده، انا بقراه عشان اتعلم، اشوف الدنيا فيها ايه، بيحصل فيها ايه. عايز اسالك سؤال، عارف الفرق ما بين التعليم النظري والتعليم العملي هو فانت ده بتشوف الاستثمار عملي. في شق منه، اصلا اول مره اشوف الانجل ده لازم في منه تعليم عملي. انت بقيت مستثمر، انت بقيت فاهم قطاع البنوك ده عامل ازاي، قطاع الاسمده عامل ازاي، والقانون اللي بيحكم كل المنظومات دي، بالذات انت خريج تجاره. يعني انا اظن تجاره وحقوق بيمثلوا النسبه الاكبر في خريجين الجامعات في مصر، فانت شغلك ده. طب لو انا مش خريج تجاره، هل برضو عندي هذه الفرصه؟ تقدر، بس هيكون عندك حته زياده انك هتستخدم جوجل شويه. يعني بدل ما هترجع للكتاب في الجامعه وتسال دكتور او تشوف حد تساله، هتحتاج تعرض لانك ما درستش اكاونتنج مثلا. بس انا دلوقتي احنا قلنا في شق تعليمي وتبقى مطلع على ايه اللي بيحصل، يعني تبقى فاهم ايه اللي بيحصل، وفي شق انت قلت كده اللي هو ايه، بيبقى جزء نسبه صغيره كده اللي هو ايه، في ادرينالين ويلا واطلع واكسب واخسر والكلام ده كله. وده بيختلف على العمر. يعني اللي كنت بعمله مثلا وانا عندي 25 26 غير اللي بعمله دلوقتي وانا فوق ال 40. الشق بقى اللي هو طويل الاجل ده بيبقى عشان ايه؟ ده الشق طويل الاجل جزء اساسي لو انت عندك بتحب الاستثمار. يعني تاني برضه اقول، لو انت عندك
مساحه لوقتك. يعني بيجي لي مثلا صديق عزيز مهندس دكتور محاسب بيشتغل 15 ساعه في اليوم، اقول له لا مش مكانك، انت حط فلوسك في البنك، لانك عشان انفست يور ماني لازم تديها جزء من وقتك وعقلك. لو انت ما عندكش هذه المساحه، ما تروح البنك، دور على اعلى وديعه في البنك او حوش في العقار زي ما كنا، وده حاجه مش غلط، ده حاجه ممتازه. يعني البنك ممتاز ويديك عائد كويس، واذا عايز تطور نفسك شويه اشتري اذون خزانه. لكن لو انت عندك مساحه الوقت وعندك خبره 15 20 سنه، لا لازم تبدا تبص على الشركات. انت مثلا لسه كنت بحكي لك، يعني احد اساتذتنا كان يقول بقول حضرتك بتشتري بسير اسهم، يقول لك انا بنزل مع مراتي وول مارت، الحاجه اللي هي بتشتريها من وول مارت 3-4 مرات بروح اشتري في سهمها، لانه دي عليها طلب. فده بالتالي فانت عايش في بلد ما شاء الله كبيره بقى، شوف انت ايه المنتج اللي بيعجبك، ايه الشركه اللي انت بتتعامل معاها، وشوف الشركه اللي انت بتشتغل فيها. يعني ساعات ببقى مستعجب جدا، انت حضرتك مثلا واحد شغال في شركه والشركه مدرجه في البورصه، وانت شايف ما شاء الله الشركه بتنمو، مش تشتريش سهم شركتك يعني. ففي جزء تعليمي هنا مهم. فانا بحب جدا اجيب الميزانيه، اتابع الميزانيات الربع سنويه، اشوف اي ريسيرش مكتوب على الشركه، وساعات بكلم الريسيرشر اساله انت ليه حاط تقييم ده، ليه الاسامبشن هنا موجود، وبعضهم زملاء بيجاوبوا، مش شرط حتى ان انا اكون عميل، يعني الناس بتبقى منفتحه للكلام. وابدا اتابع السهم ده. وبحب نظريه وارن بافت، بحبها يعني، ودي ما فيهاش ادرينالين خالص. بحب الشركه اللي متداوله تحت البوك فاليو، يعني انت البوك فاليو بتاعتك لو 100 جنيه فيبقى سعر السهم مثلا 70 80، وفي نفس الوقت فيها اداره كويسه، اداره مطلعه واجريسيف، فاهمه شغلها كويس. وفي نفس الوقت النشاط مش محتاج ديون عشان ينمو. النشاط اللي محتاج ديون عشان ينمو احنا شفنا مع ارتفاع سعر الفايده ايه اللي بيحصل، فبيسموه نشاط قادر انه يجنريت بوزيتيف كاش فلو without debt. اذا عندك الثلاث اربع حاجات دول، انا بحب جدا اشتري السهم واقعد عليه، حتى لو اقعد معاه 5-6 سنين بقعد. انا عايز ارجع للنقطه ديت علشان عايز اسالك عليها، بس عايز اسالك سؤال. فانت الريشيو اللي بتحب تبصها هي بيلو بوك فاليو، السعر البوك فاليو، سعر البوك بيلو، السهم سعره بيلو البوك فاليو بس لا، ده ريش وحيد. احنا كنا بنعمل حاجه كده بس بطلنا نعملها، ممكن نبقى نرجعها. كنا بنبعت للعملاء ليستات الشركات اللي السعر للبوك فاليو اقل من 1 والار او اي اكتر من 20%. بس انت خلي بالك، انت جزء كبير من عملائك افراد، والافراد باحثين عن الادرينالين. لا عندنا ناس عندنا ناس عايزين، فاللي عايزين مش عايز ادرينالين هيحبوا الكلام ده. اه لكن انا عايز ادرينالين، ما هو ممكن اقعد في السهم يبقى 2-3 يعني، فممل جدا يعني. فلو انت باحث مش هتعرف. لكن تاني خلي بالك، هي المعادله بيلو بوك فاليو، البوزيتيف او الفري كاش فلو بيزيد بدون الاحتياج لديت، المانجمنت قويه وفاهمه. وثاني ورابع حاجه نسيت اقولها في الاول، انه مفيش مش ايزي تو انتر، يعني مش سهل يطلع لك منافس بكره، بارير تو انتري، في بارير تو انتري عالي. اوكي. طب بتبصش على اللي هو السعر للارباح؟ على السعر للارباح البي اي. بص البي اي هو اشهر ماتريكس يسهل انك انت تتعلمه، بغض النظر انت درست بيزنس او ما درستش بيزنس. البي اي بالنسبه لي طبعا مهم، لكن البي اي بعض الاحيان خادع. البي اي قد يكون قليل فيبقى السهم فرصه، بس قد يكون قليل نتيجه ان السهم الشركه ادائها مش جيد. فالبي قد يكون عالي، معناه ان السهم مبالغ فيه، بس البي قد يكون عالي نتيجه انه السهم جامد وقوي زي فوري. ما هو فوري تقريبا من اعلى الاسهم في البيج كاب في البورصه المصريه، فيها بي اي عالي. بس انا ممكن اقول لك نفس الحاجه على البرايس تو بوك، يعني برايس بوك ممكن اقل من 1 بسبب ان عشان كده الثلاث حاجات التانية مهمه مع البرايس بوك، المانجمنت والكاش فلو والبارير تو انتري. لا انت قلت برايس تو بوك اقل من 1. يس. ايه السعر للارباح برايس تو ايرنينجز اللي ممكن يلفت انتباهك تحب تبص على حاجات تانية؟ بص يعني نظريا في مصر، ودي بالتجربه، ده ما عنديش حاجه، اي حاجه تحت بي اي 5 بحب ابص عليها. اوكي. بس اشوف بقى هي تحت بي اي 5 نتيجه انه الماركت مش واخد باله، ولا نتيجه انه الشركه ادائها بيتدهور، ولا ان في حاجه ميته جوه الشركه، ولا في باد ديتس كتير، اوكي، او في مره حصل ديسابوينتمنت عالي، بقى بقعد ابص يعني. وبقى بس وفكره الكلام ده يعني المعادله اللي قلت لك بتاعت وارن بافيت دي مربوطه جدا في الستارت اب. لا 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 يعني ما تخطفش مني السؤال. بالظبط. بس انا جاي لك للسؤال ده عشان انا بفتكر نقاشاتنا. بس انا عايز اسالك، عايز اخلص الحته دي الاول. شوف انا عايز افهم اكتر ادرينالين. هل هي كده اكنها صاله قمار؟ لا مش كده.
الادرينالين ده بيحصل لك وانت بتجري، بيحصل لك وانت بتحب، بيحصل لك حاجات كتير مصدر. لكنه الاحساس المضارب وهو بيشتري سهم وبيبيعه وبيكسب احساس جميل. هل فعلا كل واحساسه هو بيخسر احساس مؤلم جدا. المضارب او المتداولين هم على المدى القصير هل فعلا كلهم بيخسروا؟ بص، ما عنديش احصائيه، بس انا شفته لو انت مضارب على المدى القصير وما انتش بتدرس ادوات التداول السريع، وفي نفس الوقت ما عندكش هذه الموهبه، ان في ناس دي موهبه ربانيه عندهم، تتحكم في مشاعرك. موهبه ربانيه انه بيعرف يتريد في البورصه، موهبه ربانيه. يا فانت ما عندكش الموهبه الربانيه دي وما عندكش هذه الدراسه، غالبا هتخسر، بالذات لو الماركت قلب، او بلاش نقول الماركت، بالذات لو سهمك بلغه السوق قلب. يعني محتاج تبقى دارس طبعا، ومحتاج تبقى عندك القدره انك تقرا الشارتس او تشوف الفوليومز او تشوف الباترنز على او الشورت تشوف تيرم. طبعا. ومحتاج تبقى عندك قدره انك تتحكم في مشاعرك. يعني حلو. غير كده انت كانك فعلا كانك صعب. بتآمر يعني. انت هتشتغل بنظريه اظن بيقولوا اللي هو ايه، قال له نظريه، قال له واحد صاحبك اوبا السهم ده حلو نخش فيه. طب هو قال لك. طب احنا عايزينك بقى تساعدنا نعمل كورس للتكنيكال. انا ما بقدر، في ناس بتفهم تكنيك، انا بالنسبه لي التكنيكال انا انتمي الى المدرسه الكلاسيكيه. طب تعرف تعرفنا ناس يساعدونا في طبعا. لا زي ما بتقول يعني، اعتقد هو في ساينس هنا او في علم في هنا، فن. انا مش مؤمن ان هو ساينس، انا مؤمن ان هو فن شويه. طب اعرف منين وانا عندي الفن ده ولا لو عندي موهبه بالتجربه. يعني في ناس، في شباب اصدقاء مثلا لما قلت لهم روحوا لازم تفتحوا عند ثاندر او غيره، هو بارع، هو بيلقطها. أوكي. هو السهم ده نازل بس هو احساسه انه مش هيكمل في النزول، السهم ده طالع بس هو احساسه لا، ان هو مش هيكمل في الطلوع. عنده ملكه داخليه زي ملكه التجاره. عشان بيقول لك في واحد يحط ايده في الحجر يبقى ذهب. في ناس في البورصه عندهم هذه ملكه التجاره، وبالذات شفتهم بالذات اللي بيضربوا في الحاجات الايام زمان. يعني دلوقتي ما بعملش الحاجات دي، اللي هو في الكرنسي تريدنج يعني. اوكي. طب انا عايز اخدك بقى لحته الفي سي، لان انت قلت حته كده فكرتني بدايما حاجه انت بتقولها لما كنت بتتكلم عن نظريه وارن بافيت، وحته ان هم يجنريتوا كاش فلوز من غير ديت. طبعا ده نفس الفكر بتاع ان انت بتعرف تكبر من غير ما تكون بتحرق فلوس يعني صناعه الفي سيز كلنا اتعلمنا ده هارد واي، انه الستارت اب اللي بقائه معتمد على الفي سي فاندنج ده في خطر شديد، لانه فجاه سعر الفايده في امريكا طلع، فجاه حصل بالذات انك انت في اقليم في تقلبات، فجاه الفاندنج قل، مش قادر تستمر. مالك انت عملتوا كام استثمار في مصر؟ عملنا حوالي 18 استثمار في مصر. يعني الصندوق مخصص للاستثمار اساسا في الشركات الستارت اب المصريه والفاوندر المصريين. واعتقد انتوا برضو من الفي سيز القليله اللي شافت اكزيت. طبعا عملنا اكزيت. انا بالنسبه لي الاكزيت مهم جدا، لانه في الاخر احنا we all invest to make money، you make money when you exit. فبالتالي وده احد التشالنجز الاساسيه في الاسواق الناشئه، انه في امريكا هو عنده الاكزيت انه هيطرح في البورصه. انا طرح طبعا شركه ناشئه مش سهل، لكن طبعا عشان كده السباك لازم نمدح طبعا الرقيب. يعني بصراحه فكره السباك اللي بدات في الايام اللي فاتت اظن فكره مهمه جدا ولازم كلنا ننتبه ليها. انت عارف انا بقول لما باجي الم فلوس بقول لهم ايه للفي سيز؟ ايه؟ نجاح ثاندر من نجاح المنظومه كلها. طبعا لو احنا نجحنا وبقت في شركات تعرف تخش في البورصه طبعا، لكن هنفضل مستنيين بقى اوبر ولا امازون هيجوا يشتروا، مفيش مستقبل وانت يعني مش انا طبعا ساعات بكتب بوستات عن ثاندر، لان من ضمن احد حاجات برضو الشفافيه في البورصه انه البورصه بتفصح شهريا عن كل شركه سمسره واخده ترخيص عدد العمليات وحجم العمليات، فشوف كام داتا بوينت. فانا عرفت عدد عملياتك وحجم عملياتك، قسمتهم على بعض، عرفت متوسط حجم العمليه، وقارنت المتوسط ده باكبر واحد في السوق واتاني اكبر واحد، وقارنت عدد عمليات. فانا فاكر اظن مره في 23 لقطت انك انت في حاجه مختلفه بتحصل عندك. قلت لهم يا جماعه الراجل ده عدد عملياته اعلى واحد في السوق، حجم العمليات ما انتش اعلى واحد لان عاملك صغير، لكن عدد عمليات اعلى واحد في السوق، ده انجاز كبير. اظن بعديها انت ب3 كوارتر بقيت الاول حتى في حجم العمليات يعني. فالشفافيه لطيفه. انا مش مستثمر في ثاندر او ديسربتيف في سي، مش المفروض يحصل. ما انا بقول لك انا حاطط ليست. كويس انك فتحت النقطه دي. انا حاطط لسته بالشركات we missed and it's good we missed، وشركات we missed but it was not good يعني. فمنها يعني ان احنا شركات ما استثمرناش فيها لكن كان المفروض نستثمر فيها، منها ثاندر. لانه هنا نقطه مهمه جدا، بعض الاحيان عقلك او خبرتك ممكن تشتغل ضدك، وده اللي انا بتعلمه في الفي سيز. انا نتيجه اني فاهم صناعه البروكرج كويس جدا
كنت شغال في برايفت ايكويتي فاند وكان تحتها شركه سمسره وكبرتها، فانا فاهم الصناعه بشكلها التقليدي. فلما سمعت ثاندر هو بيتكلم على شكل غير تقليدي قلت مش هيعرف، او الداينامكس ضده عاليه، which ساعتها خبرتي ما خلتنيش، كان لازم اساله السؤال المختلف، اقول له هتقدر تتغلب على الدايناميك دي ازاي؟ ما سالتوش هذا السؤال، وبالتالي وي ميست الاوبورتيونيتي. هو حق ربنا احنا البرزنتيشن بتاعتنا كانت ضعيفه ساعتها، والله ما جيناش ما عملناش برزنتيشن كويس، بس اشتغلنا عليها بعد كده. بس بس تولت لان انا فاند ايرلي ستيج يعني. احنا ديسربتيف بي سي مش مستثمرين في ثاندر، لكن انا مهتم ان اكتب بوستات عنك وعن نجاحك، ومهتم افكر البيزنس موديل ممكن يتطور ازاي عندك باستخدام الاي اي، وازاي ممكن تبقى زي سيمبلي وول ستريت. هل احسن موديل السمسره ولا موديل اسيت مانجمنت؟ انا متخيل الماركت محتاج فكره شركه الاسيت مانجمنت اللي هي ديجيتال انيبلد، الناس بتفتح محافظ ب 10000 جنيه 5000 جنيه وات ايفر، وانت عندك فريق للاداره وهو بيخش كل يوم يشوف محفظته عامله ايه. انا بفكر في الحاجات دي، انا المفروض افكر بس في الشركات اللي نحط فيها فلوس يعني. لا انا بحب الصناعه. احنا هنستغل الموضوع دوت، وانا عامل حسابي ان انا اجي لك كذا مره أكيد. لان احنا مؤمنين جدا ان علشان فعلا نساوي الفرص ما بين المستثمرين الافراد والمستثمرين ذو الملاءه العاليه. احنا قطعنا شوط كبير جدا في تسهيل عمليه الاستثمار جدا. فاضل بقى تسهيل الادفايزري، تسهيل عمليه ازاي. ده تشالنج، ده اللي احنا يعني رامبل كانت تجربه مبدئيه هنعمل فيها ايه. عندنا خطط كتير جدا، او زي ما حضرتك بتقول عندنا طرق كتير جدا نطور بيها رامبل. عايزين برضو يعني نبقى شاكرين جدا لو استفدنا من انا افكاري خبرتك. كلها حوالين فكره انك لازم تاخد ترخيص اسيت مانجمنت وتصرف على التك بتاعته، وتصرف على الروبو ادفايس، وتصرف على الاي اي انيبل داتابيز، ويبدا الناس تتابع المحفظه. بس انت عارف طبعا، انت عارف ان اسيت مانجمنت من حقك انك انت تدير ويبقى عندك سيجريت اكاونت، انك انت مثلا بتدير مليون، بس المليون دول عباره عن 10 كل واحد ب100,000، وانت بتتصرف، وبعدين الاسهم بتتقسم على ممكن اقول لك انا وجهه نظري فين. عارف حضرتك لما قلت في شباب كنت بتعلمهم وبعد كده تروح وتلاقيهم عارفينها، انا اعتقد العالم كله هيتوجه الى البير تو بير او السوشيال ادفايزري. ونفسي طبعا يعني مع الهيئه العامه للرقابه الماليه يبقى عندنا ال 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 الاطار القانوني اللي يسمح لناس من الشباب ديت اللي هي خلاص تفرغت وعندها الملكه ان هم يتحولوا الى فيريفايد ادفايزرز او انفسترز، وبعد كده اللي ما عندوش وقت او يتابعهم. انت عارف ان ده موجود يعني بعض إطوره. البلاتفورم بالظبط. انت بتدفع فلوس لحد عشان تريبيت انا اعتقد الفكره بتاعت تورو فكره عبقريه، بس هم ولا طوروا من التجربه اليوزر اكسبيرينس ولا اشتغلوا على اطار مظبوط لازاي ممكن مين ولا عندهم ايمرجن ماركت. خلي بالك انا ابن الايمرجن ماركت. فبالتالي كل البلاتفورم دي يعني احد قوه ثاندر ايه لما بتكلم عليها اي حد، انه هيديك اكسس سهله على تشتري في مصر، بينما كل الانترناشونال بلاتفورم دي اظن حتى بعضهم ما فيهوش البرازيل. يعني عايز ابص على البرازيل، ابص على الارجنتين، انا مهتم، لازم نهتم بالبلدان برضو اللي شبهنا في التجربه الاقتصاديه، بورصتهم عامله ايه، مش متاحه يعني. انا عايز اسالك سؤال. انا عارف ان حضرتك حريص جدا في ان انت تدي توصيات، انا مش هسالك توصيات مع ان انا متخيل كده الناس كلها مستنيه انك تدي. هل شايف فعلا ان هل البورصه المصريه فعلا رخيصه ولا مش شايفها رخيصه؟ بص، هي الفالويشن بتاع اي اداه ماليه ريلاتيف لحاجات كتير قوي. الوقت اخباره ايه، الحاجات اللي زيها، وانطباعات الناس. يعني احد الحاجات الممتعه في دراسه اسواق المال انك بتدرس انطباعات الناس. يعني فاكر اساتذتنا هم بيدرسوا لنا التضخم، قالك مش مهم التضخم النهارده ايه، مهم توقع الناس ايه. فانت عندك في البورصه المصريه فرشور قطاعات لو قارنتها بالقطاعات المثيله في الخليج فانت بتداول على فاليوشن قليل جدا. زي قطاع الدواء مثلا، انا مغرم بقطاع الدواء. قطاع الدواء اظن السعوديه مالتيبل بي اي، بتكلم على البي اي فوق ال25، احنا في مصر حوالين اقل من 10 يعني. في نفس الوقت احنا بلد عندنا تاريخ عريق جدا في التصنيع الدوائي، وعندنا عدد كبير من شركات من كليات الصيدله بتخرج اظن اللي هو متخصصين في التصنيع الدوائي، فارماكولوجيست. فعندك القدرات على التصنيع، وعندك المصانع، وعندك السوق. ده مش كده وبس، ده انت عندك سوق الدواء في مصر فيه تصنيع، فيه تسعير جبري، الريجوليتور قوي جدا وبيفرض على شركات دواء سعر معين، ومع ذلك هي بتكسب.
فما بالك هذه الشركات لو صدرت، ما بالك هذه الشركات لو جالها مستثمرين من الخليج وتعالوا افتحوا اكستنشن للمصنع في السعوديه او والشركات بدات تبقى مهتميه بالتصدير وبدات تبص بره. فانا شايف القطاع ده من غير ما اقول حاجه محدده، انت عارف انا مؤمن ان ما فيش نصيحه ماليه على الهواء وما فيش نصيحه ماليه بدون ترخيص وعلاقه واضحه انت بتدي نصيحه ليه يعني. لكن قطاع الدواء انا شايفه فيه ابداع كتير في مصر وفي تطور وفي شركات في مصر بدات بتصرف على الار ان دي، وده شيء في سوق يعني عندك سوق كبير وعندك العماله اللي هتدير المصانع دي وعندك الخبرات المتراكمه بقالها 70 سنه وعندك اسواق حوالين العالم. افريقيا كلها بدا الاهتمام بالصحه في العالم كله اساسي. ايه تاني غير قطاع الادويه؟ يعني بص بالي قطاع الادويه انا طبعا في لو قلت لك فينتك يعني هو ما فيش في الفينتك في البورصه غير شركتين يعني هو فوري واي فاينانس، لكن ستيل انا شايف الشركات الفينتك فوري واي فاينانس واي حد تاني هيجي الفالويشن في مصر مازال جذاب بالمقارنه لاسواق اخرى، بالذات ان دي شركات بتعمل نمو في ارباحها كل ربع 70 و 86%. ده شيء والتكنولوجي دريفن وعندها قدره انها تغير في البيهيفير بتاع الناس. يعني انا انسى لو تسمح لي اسالك قبل ما نطلع، كنت بتكلم ازاي قطاع زي قطاع البنوك بيطبع فلوس بس اداء الاسهم بتاعتهم مش ماشي مع الفلوس اللي هم بيطبعوها دي او بالارباح اللي بيحققوها. بص البنوك بشكل او باخر مرتبطه دايما بالكريدت سكورنج، بالكريدت سكورنج بتاع البلد بشكل او باخر، لانه هي عصب الاقتصاد يعني. فالكريدت سكورنج لما بيبقى قليل الاجانب ما بيخشوش في البنوك، لكن وانس الكريدت سكورنج مع الاصلاح الاقتصادي غالبا هتلاقي اقبال على البنوك. طبعا غير ان عندنا بنك يعني السي اي بي اظن نتيجه معرفه الاجانب بيه دايما بيقدر يعني هل كريدت سكورنج قصدك ناتج عن استثمار هذه البنوك في بغض النظر هو الكريدت سكورنج بتاع الماكرو ايكونومي على اللي هي كل شويه كنا بناخدها السنه اللي فاتت بتنزل بالظبط دلوقتي بتطلع، فهيجي لها وقت الناس هتاخد بالها. بس في نفس مين بقى من البنوك المدرجه في البورصه عنده اي ار هيقدر يتعامل مع الاجانب لما يهتموا بالبنوك؟ ده تشالنج تاني. لكن مثلا معروف ان السي اي بي من زمان اولا عنده جي دي ار، صح، فعنده قدره على التعامل مع ذا موست سوفيستيكيتد انفستور في لندن، وبالتالي اي مستثمر بيبص على البنوك في مصر بيلاقي السي اي بي موجود. انت كشركه مرخص شركه بروكرج انت ديستريبيوشن ارم، صح ده البيزنس موديل ديستريبيوشن. الديستريبيوشن ارم في العصر الحديث اللي احنا فيه ده عنده ادفانتج رهيبه، انه العميل بيجي لك وانت كانك سوبر ماركت، خش شوف السوبر ماركت بتاعك فيه. فطول ما انت قادر تجتذب الشباب الصغيرين يخشوا على ثاندر، طول ما انت عندك فرص ضخمه وانس ان تطلع برودكت، سواء ادراجات جديده، سواء كراود فاندنج، طبعا كله بترخيصه طبعا، سواء انك انت يبقى عندك ترخيص اسيت مانجمنت وتبدا انت تدير بالنيابه عن الناس، سواء انك انت تعمل بارشال اونر شيب في شركه لسه بري اي بي او. كل دي مميزات عندك، لكن انت لازم تحافظ على قدرتك ان الناس بتخش تشوف المنتج عندك. طيب هل الناس الشباب عندهم اقبال؟ انا اظن تجربه ثاندر اثبتت انه الشباب عندهم اقبال، ولكن برضو لازم نعترف انه احنا في سوق ناشئ. صح. بمعنى انه طبيعي زي ما الاسهم بتطلع زي ما بتنزل. صح. يعني طبعا الحمد لله السنتين 3 اللي فاتوا كانوا كويسين، لكن انت مثلا ادائك في 22 اكيد اقل بكتير من 23. صح لانه و24 الدنيا هديت، 24 الدنيا هديت لانه 22 ما كانتش احلى حاجه. صح. 23 كانت خطيره. فبالتالي برضو في ليرنينج بروسيس عند الناس دي. لما في بعضهم انا عارف ان بعض الناس عندك بقالهم سنه بس، فهو ما شافش ده البورصه طالعه، ففي ليرنينج كيرف انت هتمر بيه مع عملائك، اللي هو العميل اللي بقاله معاك 5 سنين شاف البورصه طالعه، او شاف سهم، بلاش البورصه، شاف سهم طالع وبعدين السهم نزل، وشاف خساره، وشاف نفسه لما باع بدري تألم لانه السهم كده طلع، وشاف نفسه لما ما اشتراش السهم ده نزل، وشاف نفسه لما باع بدري كان عنده حق لانه السهم كمل نزول. فبقى عنده خبره كمستثمر. ده مش تخصصه، لكن ده السايد اكتيفيتيز اللي بيعملها بقى عنده خبره فيها. صح. انا اظن مع استمرارك في وجود الشباب دول واستمرار ان هم بقى عندهم خبره هتختلف كتير. انا عامه والله ابتديت اخاف منك. لسه مصورين فيديو من اسبوع، من 3 ايام. الفيديو بيقول كده بالظبط، لو بقالك اكتر من 2 على ثاندر والله بالظبط كده. ده مهم. فانت شفت مكسب وغير استفدت.
ودورك دلوقتي انك توعي الناس اللي حواليك. لو بالظبط. بالك اقل من سنه على ثاندر فانت لسه ما شفتش. انت ما شفتش. لا ما شفتش. ودورك دلوقتي في الاستمراريه. يعني انت بدات واخدت الخطوه الصعبه، محتاج تصبر شويه وتستنى عشان تيجي تشوف والله هو ده بالظبط. للامانه ما حسيتش ان انا بدات ابقى يعني، انا بقول لك انا بعتبر نفس البورصه هاوي، لكن ما بداتش احس انه الهوايه بقيت حاببها جامد اكتر الا لما شفت انهيارات. بالذات بقى انهيارات في اسهم انت بتقول لنفسك انا شاريها لونج تيرم. خلي بالك ساعات بتخدع نفسك خدعه مشهوره، انت شاري السهم ب 10 جنيه عشان تبيعه 12، فانت راجل بتاع شورت تيرم، فجاه السهم بقى بتسعه، فعشان عشان الادرينالين نيجاتيف، مش نيجاتيف، الاحساس بالذنب عالي، فتقول لا انا هبقى لونج تيرم. خدعه مشهوره جدا، انت شاريه عشان تبيعه في الشورت تيرم، هو بقى بتسعه خسرت، فانت مش عامل حسابك على كات لوس او فتيجي تقول انا بقى لونج تيرم. انت مش ما تعرفش حاجه عن لونج تيرم. لكن انا في نفس الوقت بقى الكلام ده سهل اقول، لكن لما جيت انا سهم انا شاريه لونج تيرم وانا دارسه كويس وانا عارفه كويس، بس فجاه في الازمه العالميه الماليه العالميه السهم نزل 80%، بيبقى عندك كم هائل من الاسئله العميقه بتسال نفسك من جوه. صح. انا غلطان، انا صح، انا فاهم غلط، هل الازمه الماليه دي هتغير الدايناميك في حاجه غلط؟ بتسال نفسك مجموعه من الاسئله العميقه لازم تبقى فيها فيري ابستراكت، وتبقى عارف الايموشنال فاكتور اللي عندك وتدير نفسك. يعني برضه من احد النصائح اللي خدناها دايما لا انساها، انك خلي بالك ما تخليش البورصه تؤثر على حياتك مع بيتك ومراتك واولادك، لانه الخسائر بتخليك تشعر بألم نفسي شديد، ما تطلعش الألم النفسي ده عليهم. تخسر قوي تروح تتخانق مع مراتك، بالزبط. تكسب قوي تروح تتجوز على مراتك. لا مش ده كلام خساره بس دلوقتي. لكن اقصد انه خلي بالك، عشان كده دايما نصيحه انك انت ما تخشش في البورصه الا بالفائض عن الاحتياج، عشان كده دايما النصيحه دي. قلت حاجتين مهمين قوي، وعايز ارجع لنصيحه قلتها لنا برضو قبل ما نصور. مهم قوي دايما بنقول للناس انك لما تستثمر يبقى عندك هدف. وقلت انت كده وانت يعني بتحكي، انا هدفي انا داخل الاستثمار ده قصير الاجل وعايز ابيع بسرعه، ولا انا داخل طويل الاجل. ومهم قوي انك تبقى واضح مع نفسك، واضح مع نفسك وقادر. يعني ما ينفعش تكون داخل قصير الاجل وبعد كده ينزل شويه تقوم متحجج لا ده انا كنت عايزه طويل الاجل. ما تضحكش على نفسك. ودي احد الحاجات اللي عجباني جدا في الفي سيز، انه انت عشان تغير تغيير حقيقي باستخدام التكنولوجي لازم تبقى عندك فيجن طويله، وتبقى مستعد تشوف الناس بتبذل مجهود وتتحرك خطوه خطوه. وعشان كده بالمناسبه الثروات بجد بقى مش ان انا عملت على المحفظه 10% و5%، لا، الناس اللي هي بتكسب ال 10 اكس هي اللي بتقدر تختار شركه. انت كمستثمر بقى كفيسي تختار شركه الفاوندر جيد، الماركت جيد، بيحل مشكله بجد، بياخد فلوس وهياخد وقت، صح، فيقدر يراكم. انت عارف هو ده رامبل بدات من هذه الفكره، ان وارن بافيت بما اننا بنتكلم كتير عنه، دايما المثال اللي حقق ثروات من الاستثمار في البورصه هو وارن بافيت لونج تيرم. وبعد كده وارن بافيت يقول لك ايه، استثمروا في المؤشرات، مع ان وارن بافيت ما استثمرش في المؤشرات. لا هو بينصح الناس، كان بيختار شركات رخيصه يس. كويسه يقعد فيها، هو ده اللي حقق هو بيه ده على فكره هو مشهور جدا بحاجه هنا، انه اللي هو الدايفرسيفيكيشن. هو بيقول لك انا دايفرسيفيكيشن ده عفوا ممكن التنوع ده قطه يعملها، اجيب قطه تختارها تعمل دايفرسيفيكيشن، لكن انا لا بعمل فوكس، ما بعملش دايفرسيفيكيشن. انا بخش في شركه بختار واشتري فيها، اختارها كويس واشتري فيها 10%. وبما انك قلت على الميزانيات، هو دايما حتى بيقول لك كان بيحب دايما يقرا الانيوال ريبورتس اللي في اخر السنه جداً. يقرا ده انا عايز اقول بس الناس نصيحه، الانيوال ريبورت بتاع شركه وارن بافيت هو بيدي فيها درس، هو شايف رؤيته ايه للعالم، لازم تقراها. انا بظن بتنزل على ياهو لايف، لازم اتابعها. خلاص هناخدها المره دي وعد، هناخدها ونديها للناس. روعه. انا بس عشان انت قلت حاجتين، الحاجه الاولى قلت يبقى عندك لازم، ما ينفعش تخش من غير هدف، مش حاجه اسمها داخل كده العب، فانت عندك هدف. لا عفوا، لا ينفع تخش تلعب بس تبقى عارف انك بتلعب، ده هدف برضه. لا داخل العب، انا داخل العب، بس داخل العب انا بجرب يعني، في داخل اتعلم بقى، داخل اتعلم، داخل العب، بس انت عارف انك داخل تلعب، داخل يعني لازم يكون عندك هدف وتبقى ما تضحكش على نفسك. والحاجه الثانيه اللي قلتها هو قدره التحكم في مشاعرك. يعني بيقول لك اللي بيكسب ده اللي بيعرف ما يبقاش طماع قوي لما الدنيا تطلع، وما ما يتوترش ويخاف لما الدنيا تنزل. لو عرفت تظبط الاثنين دولت على الشورت تيرم، خلي بالك دايما الحكمه، بيقول لك الحكمه خادعه. يعني ممكن اقول لك الحكمه انك انت تصبر لغايه ما المشروع ينجح، وممكن برضه اقول لك عكسها، الحكمه انك انت تخلص من المشروع الخسران بسرعه. فاهم قصدي؟ يعني الحكمه دايما دي انا هرجع للحته الثالثه اللي انت قلتها، انك
لو مستثمر بتختار شركات مفيش حاجه اسمها ما عنديش وقت. ما فيش عندي وقت، لازم تكون تكون عندك فاهم وقت اللي بيحصل. تدرس وتفهم، عشان لو قرارك غلط تقدر تحدد قرارك غلط ليه وتتصرف. لكن لو انت على الشورت تيرم الحاجات دي مهمه جدا، ان انا بعمل كات لوس، ان انا ببيع واحده واحده والسهم بيطلع، مهمه جدا. زي اللي حضرتك قلت، انا دلوقتي مستثمر في البنك قاعد ما بيطلعش، ابقى عارف لا علشان لما الكريدت سكورنج بتاع مصر نزل هيزيد، لكن كذا، فانا عارف مستني بالبنك. ايه. انا مؤمن بالبنك، ولو شايف اي مؤشرات ان الكريدت سكورنج بتاع مصر هيقل، ابقى انا عارف ايه اللي هيحصل في البنك. لو شايف ما تخضش. انا بقى ما تخضش، انا بدرس. لكن لو انا داخل اضارب، لا داخل اضارب، نبدا بقى حته هنا الايموشن تبقى واضحه، انك انت بتدير نفسك، بتدير خوفي. يعني مثلا لا انسى مره كان عندي محفظه، وقلت مدير المحفظه انا هديك 10000 جنيه مثلا، وانا مسافر سنه، اياك ارجع بعد سنه الاقيهم 8999. عليهم 9000. قال يعني ايه؟ مش فاهم. قلت له يعني انا الكات لوس بتاعتي اخري اتحمل نفسيا خساره 10%. اكسب بقى فوق ال 10 زي ما انت عايز، المبلغ رجحه لي بدل 10 20 30 او 9500، انا 9000 جنيه انا موافق. لكن ما لقاهوش نزل جنيه تحت خساره 10%. قال لي انت اول مره حد يقول لي حاجه زي كده؟ قلت له لانه انا اداره اللص مهمه جدا. انا هنزعج جدا لو خسرت اكتر من 10%. ما ممكن ما اقدرش استحمل الكلام ده. هو برضو كان اعتقد وارن بافيت اللي بيقولها انك لما بتخسر 10% محتاج تكسب 20% عشان ترجعها تاني. مش متاكد هو، لا بس هي مشهوره جدا. لو خسرت 50% لازم تكسب 100%. هي 50 تظبط مع 100%. اللي انا قلته ده كان غلط. تظبطش رياضيا، ما تظبطش. لكن تاني برضو لازم انا بتكلم هنا مايند سيت. هل انت مستثمر لونج تيرم هتقعد وهتصبر وهتدرس بقى كويس، ولا انت راجل سريع، هدفك ادرينالين، هدفك بتلعب، هدفك مكسب سريع؟ لازم تبقى انت عارف. فانت حتى هي سهله قوي، اكن حد جاي بيقول لك تعالى نخش المشروع ده مع بعض، انت تفهم بنعمل ايه في المشروع ده. يعني. وكل مره تقول لي كده اخر الاخبار اللي بيحصل ايه، بتعملوا ايه، شغالين على ايه، الكلام ده لازم تبقى عارف. فده المستثمر طويل الاجل. فلوسك مستثمر بقى لا قصير الاجل ده محتاج ده موضوع تاني. ده محتاج تدرس الايموشن بتاعتك وهتدير نفسك ازاي الاول. وانت عشان كده مفيش مضارب شبه التاني. عشان كده مساله انك تتابع مضارب دي انا دايما عندي فيها حذر، لانه هو طريق كل مضارب شاطر بيكتشف الطريقه اللي تناسبه هو. اوكي. فهو دي طريقته. فانت ممكن ما تستحملش طريقته في التعامل مع الخساره، او ما تستحملش طريقته في الدخول والخروج بسرعه. فانت الشورت تيرم في تعامل في البورصه لازم تبقى فاهم نفسك هتتعامل ازاي في الخساره وتتعامل ازاي في المكسب. هتسمع كلام، انت هتشتغل عشان سمعت فلان قال وعمل، ولا هتدرس حاجه معينه؟ النموذج بتاعك ايه؟ فكل واحد عنده نموذج. عشان كده من اخطر الحاجات في الشورت تيرم فلان قال وعمل. ومع ذلك برضو تاني دايما بقول حاجات لاسواق المال لازم تعلمك التواضع، لانك ممكن يمين صح وشمال صح. كده دايما صحابنا المهندسين بيتلخبطوا البورصه، 1+1 ممكن ما يساويش 2 في البورصه، مش حاجه ثانيه. ده في كل حته، في كل حته. لانه عادي، لا ممكن حضرتك اسمع كلام الناس زي ما حصل في شركات الجيم ستوب واللي غيرها في امريكا. لما دخل مليون واحد اشترى السهم طلع 20 ضعف. سمعت الكلام وناس نجحت. بس خليك فاهم انك لو ماشي ورا كلام حد، خليك قالت البيت اكسب. انا عايز اقول برضو حاجه قلتها كده انت بسرعه، بس اعتقد برضو مهمه جدا للناس. هو حته معظم الثروات بتبنى لما يكون الاسعار نازله مش لما الاسعار طالعه. بص هو وطبعا ده يعني زي ما بيقولوا easier said harder done، اللي هو الكونتراريان. ان هو لما there is blood in the street buy، لما الاسهم نازله جامد اشتري. بس طبعا ده عايز انضباط نفسي عالي. لا انا اصلا اللي بيخوفني ان اول لما الدنيا تطلع تلاقي الناس كلها بتجري وعايز تستثمر، ولما الدنيا بتنزل وتهدى تلاقي كل الناس. ده طبع البشر. وعشان كده لما لو انت على الشورت تيرم وبتضارب او بتريد والسهم طالع جامد، بيع شويه واحده واحده. احلى حاجه في انك انت والسهم طالع جامد لو انت شورت تيرم انتش دارسه، انك تبيع وحصل فلوسك والباقي خلي ارباح بقى تشتغل. لكن ده يختلف تماما على انا راجل داخل لونج تيرم. بس انا حتى لو عايز اخش لونج تيرم، هو لو انت داخل لونج تيرم الناس بتتضايق من الاوقات اللي الاسعار بتنزل فيها. ما انت لو الاسعار على طول فوق عمرك ما هتعرف. ده لو انت فاهم شركتك كويس انت مستثمر فيها وحصل نزول، ده فرصه تشتري. انت مثلا انا مقيم الشركه دي ب100 جنيه ومتاكد ودارس الصناعه ودارس الاداره ودارس النمو ودارس المنافسين ودارس الشركات اللي شبههم في دول جنبنا، وسعر سهمها اشتريته ب20 جنيه فجاه بقى ب10. طب يعني
حلو، نو برينر. بس ده افترض انك انت عامل هوم ورك، ده مش ضاحك على نفسك ومتصور انك عامل هوم ورك ده. ودي حته يعني صح. ولهذا كده دايما في الستارت اب نقول لهم كده: انت دارس البيزنس موديل بتاعك كويس ولا انت عندك افكار عامه؟ يعني مثلا احد الحاجات اللي بتزعجني جدا في اي ستارت اب ابص عليها، يبقى هو شغال في بيزنس زي مثلا بيزنس، انت البيزنس بتاعك فيه ترخيص، فلو سالته ايه اجراءات الترخيص لقيته مش عارفها، بنزعج جدا. يعني عايز تشتغل في الفاكتورنج او التمويل او التامين وما تبقاش اوير انك انت مش هتعرف تشتغل، يبقى عندك ترخيص وتبقى مش حريف، ايوه مش فاهم. هتحصل ترخيص ازاي؟ طب انت بتهزر، انت بتضحك على نفسك. الفكره شكلها حلو جدا. تاني نرجع تاني برضو في اللونج تيرم، الشيطان يكمن في التفاصيل. عايز تعمل شركه تكنولوجيا ومعكش حد ومعكش حد بتاع تكنولوجيا، هتعمل ايه؟ هتعمل ايه؟ هت اوت سورس. طب انت عندك فكره الاوت سورسنج ده بتمانج الاوت سورس التيم ازاي؟ هت اوت سورس في بلد تانية، طب السورس كود عندك ولا مش عندك؟ تفاصيل. الشيطان يكمن في التفاصيل. اتس اول اباوت ديتيلز. في الفيجن مهمه، ولكن مهم جدا مع الفيجن التفاصيل، بالذات انك انت اذا شركه ناشئه في اقتصاد ناشئ في افريقيا. بس لا في يعني من الحاجات بصراحه اللي يعني نفسي برضو زي ما حضرتك برضو وعيت الناس على، نفسي يبقى في حمله لتوعيه ملاك الشركات باهميه. موجود البورصه والهيئه بتعمل كده، بس انا زي ما بقول لك، انا صعب حد بقاله 20 30 سنه بيدير شركته بشكل معين. اغلب الناس هتبقى عندها ريزيستنس، لكن الجيل الثاني اظن الريزيستنس اقل. وثالثا طبعا لازم يبقى انت عارف برضو انك انت في سوق ناشئ، بمعنى ان التقلبات عاليه. يعني انا قابلت مره واحد شركه مدرجه، الراجل كان معترض لان هو سعر سهمه نازل، هو مش عارف يعمل ايه، بس هو الماركت مش حلو. فبعضهم دي بتبقى مؤلمه عليه نفسيا، بس في الاخر يو هاف تو ديل وذ، لانه فوائدها اعلى بكتير نظرا. يعني مثلا دايما بقول للناس حاول تعمل زياده راس مال في شركه غير مدرجه وقارن الاجراءات بشركه مدرجه. الشركه المدرجه زياده راس المال سهله وسريعه، اسهم بذات القيمه الاسميه او بالقيمه لو هنقول لها بالقيمه الاسميه، حق الاكتتاب، البروسيس تخلص في شهر ونص. الشركه غير المدرجه لا، بص الموضوع عارف اطول بكتير. انا هقول لك انت بس عشان انت زنقتني بس شوف. بس حضرتك اتكلمت على الاكزit وفكره التخارج يعني طبعا. في ابريل 2024 بعد صفقه راس الحكمه فنزلت البورصه، فطلعنا عملنا فيديو قلنا اللي انتوا شايفينه دلوقتي على الشاشه ده ميزه من مميزات البورصه. صحيح. لان اي حد عنده استثمار في مصر دلوقتي كان متقيم على 70 جنيه و100 جنيه الدولار، صحيح. نزل لما الدولار نزل ل 50 جنيه. انا فاكر الفيديو عجبني. ميزه البورصه بيقول لك سعرها كام. صاحب الشركه اللي زعلان من سعره على سهمه هو ده سعر، هي ده دلوقتي واشتغل عليها بقى. وعلى فكره ولما بيحصل يعني احنا برضو ما احنا شفنا حتى صفقه السويدي السنه دي، السعر كان ب 30 32 جنيه، لما حب يحصل صفقه على السهم حصلت على 50 جنيه. صحيح. هي بس الناس محتاجه ولا هو فعلا يعني قول لنا كده في وجهه نظرك ايه فوائد ان انت شركه تبقى مدرجه في البورصه؟ بص، اهم فايده انا شايفها للجيل الثاني والثالث الا تتفتت الشركه. لو في حد عايز يبيع، البورصه موجوده. الادراج بيسهل لك جدا الحصول على تمويلات عن طريق زياده راس المال بالقيمه العادله. الادراج كمان بيخلي بعض الكوفننت او الطلبات اللي طالبينها البنوك في القروض بتبقى اسهل. الادراج كمان بيخلي تعاملك مع الانترناشونال بلايرز اسهل، لان هو عارفك. يعني انت مثلا داخل في ترانزاكشن مع حد بره، مش محتاج يقول لك طب قول لي بقى انت بتكسب كام، انت شركه صغيره ولا شركه كبيره، انا ما اعرفكش، ميزانيتي هيك موجوده، بص على الميزانيه. طبعا غير كمان فكره الستوك اوبشن، انك انت بقى عندك السهم ده بقى فلوس، بقى عمله بديه للموظفين، وفي نفس الوقت ممكن استحوذ. احنا شفنا كذا ترانزاكشن في مصر استحواذ مبادله اسهم، استحوذ على شركه واكبرها عن طريق مبادله اسهم. ففي فوائد كتيره، بس اهمها راي الجفرنانس والحفاظ على استمرار الشركه. عايز اسالك سؤال، هل في حجم معين الشركه دي توصل له؟ ايه الحجم اللي هو ممكن الشركه تطرح في البورصه؟ بص، انا الحجم ده خلي بالك العبره بالقيمه. ما هو انت ممكن تبقى سهم صغير بس يكبر. عشان كده انا دايما بقول لك، كنت مره بتسالني قبل ده ايه حلمك في ما بين الستارت اب والبورصه؟ كان حلمي انه اي ستارت اب عمل ريز ل$1,000,000 يدرج، حتى لو بيخسر. ما انت راجل لما 50 مليون جنيه. والله العظيم انت كان مكانك معانا. الله يكرمك. عارف ابل اخدت كام سنه عشان توصل تبقى في البورصه؟
وامازون. مش بقول لك انت كان معاك مكانك معايا نروح نبيتش مع بعض. كام سنه ابل وامازون؟ كام؟ 3-4 سنين. 4 سنين. 4 سنين. 4 سنين. 4 سنين. الناس مش فاهمينه كمان. معنى كده ان انا كمستثمر كان عندي قدره ان انا اخلق ثروه مع ابل وامازون من رابع سنه من رابع سنه. وامازون صحيح. وابل كان عندهم القدره ان هم يمولوا مشاريعهم والار ان دي بالذات راس المال في البورصه. صحيح. فانا ده رايي. يعني لو تيجي تقول لي نفسك في ايه العلاقه ما بين الستارت اب والبورصه، اقول لك انه اي حد عمل ريز يعني بلغه الماركت يعني رقم معين بالدولار تو بي ليستد، حتى لو بيخسر، ويبقى في اجراءات اخرى ان هو لازم يفصحها ويبقى اكتر يعرف الناس بيخسر ليه يعني. لكن انا رايي في فرصه كبيره. هو تاني انا الميزه ان انت وانس هتقول او اول ما تقول انا بقيت في البورصه، انت بقى عليك حوكمه ولازم وارقامك طبعا. انت اصلا كشركه طبعا خلاص بقيت بطريقه مختلفه، بتدار بطريقه مختلفه، ينظر ليك بشكل مختلف، بتنضج. والنضج ده على فكره بيجي ذا هارد واي. انك انت لو حاولت تخالف النضج ده بتلاقي مش بس مساهمينك زعلانين، ده الرقيب كمان زعلان منك. الدنيا انت عارف قلت حاجه برضو. احنا برضو السنه اللي فاتت بقينا بنتكلم مع شركات نحاول نقول لهم يا جماعه انزلوا، يا جماعه انزلوا في البورصه وخلاص. الفكر القديم بتاع اصل انا مستني يا عم، ده هنا دلوقتي بقى في مستثمرين صحيح. في مصر الناس مش فاهمان النظره في الاستثمارات مش في الفلوس هنا اللي هي تستثمر. انا دايما يعني عندي بقول لك اظن حجم الاقتصاد المصري النومينال جي دي بي في 2010 كان تريليون جنيه، النهارده 14. فانت في كاش كتير، لكن هل في استثمارات في البورصه تكفي هذا الكاش؟ ما اظنش. بس انا كنت عايز ارجع في حاجه قلتها مهمه قوي كانت بنقابلها واحنا بنتكلم مع الناس. يقول لي اصل انا مستني السنه الجايه يا عمي ما هو النمو ده هيبقى جزء من القصه بتاعتك. مش لازم تكبر وتقفل اللعبه وتروح. يعني في مثل اظن بقى يعني مشهور ان هو the right time will never come. انت you have to start، لازم تنزل البحر ولازم تشوف. انا بس عايز ارجع نقطه، انا كنت عايز اربط ما بين الدروس بتاعت وارن بافيت والفي سي. واحد من اهم الدروس بتاعته اللي هو الكاش فلو، انك انت شركه قادره انك تجنريت بوزيتيف كاش فلو بدون الاحتياج لديت. الديت هنا قد يكون هو فلوس الفي سيز، لان الفي سيز بتخش سيف كانه ديت. تعرف تطلع تدفقات نقديه. المكنه شغاله من غير ما يكون حاجه تزقها، من غير دايما حد يضخ. اوكي. وده تشالنج كبير جدا، بالذات لما تكون انت في سوق ناشئ، حيث فجاه سعر الفايده خبط فيك، حصل حاجه فجاه تلاقي نفسك شركه المستثمرين راس مال المخاطر او الفي سيز مش مقبلين. فلو انت بتحرق ايه اللي يحصل؟ تنهار. فبالتالي بقى مهم جدا في الفي سيز فكره انه انا بدور على شركه هتعمل راوند او 2 بس بعد سنه ونص مثلا هيبقى عندها البيزنس موديل الفيزابيليتي بتاعته واضحه، انه هيقدر يصرف على نفسه حتى محاسبيا ممكن يكون خسران، لكنه قادر يبقى كاش فلو بوزيتيف. ودي شيء مهم جدا جدا، ودي الشركات اللي انا احلى من اشوفها في البورصه المصريه. حتى لو بيخسر بس هو الراجل عمل ريزنج لرقم يفوق مثلا $1,000,000 وكاش فلو بوزيتيف، يبقى ماده استثمار في البورصه اظن تبقى رائعه. فاللي انت بتقوله، وبرضه عشان الناس اللي متابعه من 2018 ل 2022 كانوا بيسموها ايه الفايده الصفريه في امريكا، شيب ماني. فكان اي حد عاوز او يعني كان في اسهل بكتير انت تلم جولات تمويليه. وكان ساعتها الثيم اللي الناس كانت بتتكلم فيه اكبر باي ثمن. شوف بتخسر بتعمل، المهم انك تكون بتكبر. يعني زي في دايما كلمه اسمها باك تو فاندامنتال. في كل سايكل اسيت بتكبر جامد دايما يبقى في حاجه اسمها باك تو فاندامنتال. فالفي سي زي اي اسيت كلاس تاني باك تو فاندامنتال. ايه هو الفاندامنتال؟ انك لازم تكون قادر تشيل نفسك. بالظبط. فهو اللي حصل في 22 ابتدى امريكا يعلوا الفايده الاول الاوكرانيه وبعدين بدا الهوت ماني تنسحب من الاسواق الناشئه كلها، ثم الفايده في امريكا بتعلى، ثم البورصه في امريكا كل الشركات اللي حصلت ليستنج في الهايب بتاع الكورونا خلى كل الناس تعمل اي كوميرس واي بيمنت، بدات تنزل. فبالتالي انت اكيد في سوق ناشئ في الميدل ايست في افريقيا صح. مش هيجي لك فلوس. نفس الكلام بالمناسبه حصل في نيجيريا، حصل في كينيا، حصل كروس كانتري. فالمهم ترجع بقى ان انت تكون الشركه الشركه شغاله، ممكن بقى كده تعمل جولات تمويليه علشان حاجات تنمو اكتر. بس الشركه تعرف انت مش هتنموت. اهم حاجه بص، اهم حاجه في الشركات الناشئه الا تموت، لان اذا الشركه فلست انت موت. يعني في مثل دايما انا بستخدمه اسمه قريته في انه good founders don't fail they run out of cash.
المؤسس الجيد ما بيفشلش، هو الفلوس بتخلص، فإياك الفلوس تخلص. فلازم تعمل ايه؟ لازم تتأكد انك معاك فلوس كفاية، ولازم تتأكد ان البيزنس موديل بتاعك بيزنس حقيقي بيبيع برودكت اور سيرفيس حقيقية بتجيب لك فلوس بجد، وتشتغل على الاوبتمايزيشن انه هذه الفلوس ما تتصرفش كلها، او لو اتصرفت تصرف 99% منها، يفضل 1% زي. عارف اللي حضرتك بتقوله دوت دايما بيفكرني، كان بيقول لك لو هتبيع الدولار ب 80 سنت هتبيع طبعا هو انت المهم انك تكون تعرف تبيع منتج بالدولار. بثمنه بدولار حته صغيره. صح. فده بتبقى يعني انا اتعلمته من ديسربتك وارن اعتقد بافيت. من 2019 صح؟ لا احنا بالظبط من يعني تقدر تقول علينا بدانا الاكسرسايز من 2020 2020 في عز وقت الكورونا. فانتوا بقالكم 5 سنين. يس داخلين على 5. ايه انطباعك عن الايكو سيستم او الستارت ابس بشكل عام في مصر؟ مختلف عن اي حاجه اشتغلت فيها، مختلف عن فكره الاسواق المال، مختلف عن فكره البايبس، مختلف عن فكره البرايفت ايكويتي، ولكن هو المستقبل. يعني انت وانت بتفكر في تنفست في اي شركه، انت غالبا الشركات الموجوده اوريدي في البورصه او الشركات اللي هتستحوذ عليها كبرايفت ايكويتي هي شركات البيزنس موديل بتاعها واضح، بينما الشركات الناشئه البيزنس موديل بيتبني along the way، وجزء كبير منهم عايز يدسربت حاجه قائمه. يعني حضرتك عايز تستخدم التكنولوجي عشان تحل inefficiency او عدم كفاءه في صناعه ضخمه، عدم كفاءه في صناعه السمسره في البورصه، عدم كفاءه في صناعه الادويه، في صناعه نقل الادويه، في صناعه اللوجيستكس، في صناعه الهيلث كير، وفي بلد ضخم في سوق كبير، وفي نفس الوقت الناس كلها معاها تليفونات سمارت فون، ففي داتا بوينتس بالهبل. فالممتع فيها انه الشركات اللي بتنجح هي شركات هتسيب علامة في التطوير والتجديد والشباب اللي موجودين جوه. انا اعرف كشركه ستارت اب يعني ناجحه، الفاوندر اللي جوه احنا عندنا مثلا كريم اوبر، معظم الاكس كريم راحوا عملوا شركات، فده فيها متعه مش موجوده في حته تانية، وفيها تشالنج عقلي زي ما كنت بحكي لك قبل كده، انك انت خبرتك بعض الاحيان ممكن تخدعك، فلازم تسال نفسك هو هيقدر يتعامل مع الدايناميك الموجوده ولا لا. وتنا خش في التفاصيل بقى، يعني ما عادش في ستارت اب ان هو يحكي لي الحكايه حلوه، لا هتعملها ازاي. دلوقتي البياع بيقابل المشتري بالشكل ده، انت عايزه يقابله بشكل مختلف، هتقنعه ازاي؟ يعني من اصل الحاجات هنعمل اونلاين جروسري لسيدات البيوت، طب هتقنع ست البيت تخش على ابلكيشن بدل ما تكلم البقال اللي جنب البيت ازاي؟ هتعمل ايه؟ طيب اذا عملته واقنعتها هتصرف كام عشان تقنعها؟ اللي هتصرفه ده هيجيب عائد قده ولا اقل منه؟ لو قده كويس، طب لو اقل مين هيمول الدلتا دي؟ الفي سيز ولا ايه؟ وده يرجع لوارن بافيت المبدأ ده. انا عارف ممكن اقول لك على 3 حاجات من اللي حضرتك بتقولهم دايما مقتنع بيهم. اول حاجه اعتقد الشركات التكنولوجيا هي الامل للمنطقه يعني ولا شك. الحاجه الثانيه كان في حد هنا معانا هنا في الشركه كان بيقول لي الفرق بين البرايفت ايكويتي وما بين الفي سي. البرايفت ايكويتي بيستثمر على امل ان الشركه ما تغيرش وتقعد تكبر زي ما هي. انا عايزه يكبر زي ما هو بيكبر في السنه، وما تغيرش البيزنس موديل ويكبر زي ما هو بيكبر في السنه 15%، بس عنده حبه ديون، فانا هحط له كابيتال انكريز يدفع الدين ويشتري حبه تكنولوجي ومصنع جديد ويكبر 20%. رائع. الفي سي بقى بيحط فلوس عشان تغير. انا عايزك تغير الاندستري دي ماشيه ازاي. واعتقد ده ماشي مع اسمكم، احنا عشان كده اسمها ديسربتك، ماشي مع اسمكم. بس ده اتعلمت بقى انك لازم تسال الاسئله بزاويه مختلفه، زاويه تفصيليه، هتعملها ازاي؟ وطبعا لازم يبقى فيها ترايل اند ايرور. فطبيعي ان هو الفاوندر الجيد مع مرور الوقت بيعمل تغيرات كبيره، فلازم تكون قريب منه عشان تبقى متابع التغيرات دي، ما تتفاجئش بيها. انا الحاجه الثالثه اللي بقولها دايما مراحل نمو الستارت اب عامه، هي اول حاجه انت محتاج تتاكد انك بتحل مشكله. ان سيده البيت هتنزل تطبيق، انت عندك مشكله بتحلها لسيده البيت. المشكله ان في ناس بتقف هنا، هو المرحله اللي بعديها المشكله تسوى فلوس ولا لا؟ سيده البيت مستعده تدفع فلوس لحل هذه المشكله ولا لا؟ حل المشكله وحده غير كافي. المشكله الثالثه بعد كده، طب انت بقى تعرف تحقق ارباح من الفلوس دي ولا؟ اعتقد يعني هم دولت ثلاث خطوات مهمين جدا، انا بس دايما بضيف عليهم لير تحتهم
هتتعامل ازاي؟ لان احنا ديسربتك معظم تركيزنا في البي تو بي، بزنس تو بزنس. اوكي. احنا البي تو سي قليلين فيه جدا يعني، عشان مساله الصرف الشديد اللي بيحتاجه في الماركتنج كله. فالبي تو بي دايما بسال بقى سؤال فاندمنتال. طيب دلوقتي هو حضرتك الصيدليات اوريدي بتشتري الدواء بدايناميك معين، انت عايز تديسربت الدايناميك ده، هتديسربته ازاي؟ الناس دي هتعمل معاهم ايه؟ طب لما يجوا ينافسوك هتعمل معاهم ايه؟ طب الصيدلي هيغير الابروتش بتاعه ليه؟ طيب الصيدلي لما يغير الابروتش بتاعه ده، هل انت محتاج تصرف اكتر من المكسب اللي تكسبه منه؟ طيب على امل توصل لفين؟ نبدا بقى نحاول نفهم البيزنس اللي تحت. احنا بنحب البي تو بي جدا في ديسربت. انا اعتقد برضو الحاجه اللي حضرتك بتقولها دلوقتي مهمه جدا للناس اللي بتعمل شركات الناشئه. اعتقد من 10 سنين كانت اللاعبين الموجودين كانوا عندهم نوع من الكبر، ومش شايفين خالص ان في حد جاي. اي حد دلوقتي في مجال تكنولوجيا بيحاول يديسربت او يغير من قطاع، لازم يعرف ان اللاعب الكبير اللي موجود بقى عارف بالظبط اهميه التكنولوجيا، وبقى بيحاول ان هو يغير. انا احد الترند اللي شايفها ان شاء الله موجوده بس هتكبر جامد، ما يسمى الكوربريت فينشر، اللي هي الشركات التقليديه الكبيره القائمه، وبدات تحس انه الشباب الصغيرين دول بعضهم قد يكون ثريت. فطب نعمل شركه شبههم، ولا نستثمر معاهم، ولا نستحوذ عليهم ونخبط فيهم؟ كل الدايناميك ده شايفه موجود. يعني انا بقول لك، انا متاكد انك انت لما وصلت رقم واحد في السوق، انا من غير ما اقول اسماء، لكن واحد من اكبر شركات السمسره كلمني وقال لي ممكن تشرح لي هو بيعمل ايه؟ انا منزعج. والله ولو كان كلمنا كنا قلنا له. قال لي انا منزعج، انا ما اعرفش هم او وصلوا العملاء انا ما اعرفهمش، ونجحوا انه يفعلوا العملاء دول فعملوا حجم اكبر مني، فانا عايز اعرف انا اي مست ايه. قلت له انت يو مست ان انتاير جنريشن. انت عارف احنا والله اللي عملناه، واعتقد دوت يعني حاجه يعني والله بجد فخورنا بقولها، ان احنا عندنا نفس الفكره اللي عندك، هو احترام الافراد. احنا من اول يوم واحنا الناس دي اديهم بس معلومات، علمهم واديهم وسائل، وهيبقى فيهم زي الشباب اللي قلت عليهم ده، الشباب اللي هو تلاقيهم ايه ده، هي العيال دي شاطره قوي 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 قوي. ناس عشان كده يعني من الحاجات اللي برضو نفسي اشوفها في الفينشر كابيتال في مصر، مساله الكراود فاندنج، انك تسمح للناس ان واحد يحط 3000 4000 1000 جنيه وتجمع بول الفلوس دي وتستثمر في شركه ناشئه مثلا، او تستثمر في مشروع. يعني ده اظن هتيجي بشكل او باخر، لكنه ممكن اقول لك وجهه نظري هنا، قول لي رايك ايه. انا اعتقد احنا يعني دايما حتى عندنا احنا في ثاندر دايما بنشوف اي حاجه كانها رحله. يعني بدينا الاول بصندوق واحد، صندوقين، 4 انواع مختلفه. الاستثمار برضو رحله. يعني انا نفسي الاول الناس اول حاجه يتعلموا ان هم يستثمروا في الشركات الكبيره. وده بصراحه دلوقتي اللي معطله هو عزوف الشركات انها تنزل في البورصه. بعد كده رايي يعني نفسي المرحله الاولى نلاقي الهاوس هولد نيمز. عارف حضرتك لما تقول لما بنزل السوبر ماركت بشتري من مين، بطلب من ايه، انا دول عارفهم وبستخدمهم، لازم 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 يكونوا موجودين في البورصه. المرحله اللي بعديها هي البي تو بي، لان هي البي تو بي اكثر تعقيدا شويه من الشركات اللي تعرفها. بعد كده المرحله اللي بعديها هي شركات التكنولوجيا، بس هي خطوه، ده حلمنا على فكره، ده يعني هي خطوه ورا الثانيه ورا الثالثه ورا الرابعه لحد ما تخلص كل دولت، تنزل بقى. طب انا عايز بقى كراود فاندنج للشركات الصغيره خالص. عايز ارجع اسالك على ديسربتك، احكي لنا اكتر على ديسربتك، ايه الشركات اللي بتدوروا عليها، ايه البيزنسز اللي انت متوقع ليها مستقبل في مصر؟ بص، احنا فند متخصص في دعم الفاوندرز المصريين. يعني انا المانديت بتاعنا ان اغلبيه شركاتنا تبقى شركات يؤسسها مصريين او تعمل اساسا في مصر، او مصر هي نقطه الانطلاق بتاعتها، هنقول كده نقطه الانطلاق بتاعتها. وبنركز جدا على الفينتك، لانه هو الفند اساسا اسسه محمد عكاشه، كان هو الجي ام الفوري، فبعد الطرح بتاع فوري، وطبعا خبره ضخمه في تاسيس فوري وطرح في البورصه، ما فيش شركه تكنولوجي في مصر اظن مرت بالتجربه الكامله دي يعني. فانا الكو فاوندر وعكاشه هو البرنسبل فاوندر. بنحب جدا الشركات اللي هي البيز بتاعها في مصر او المطبخ في مصر، وجربت المنتج في مصر، بس قادره انها تسكيل بره مصر، قادره انه يبيع في الخليج، قادره انه يبيع في افريقيا، قادره انه هو يبيع في شمال افريقيا. شيء بنحبه قوي، لانه هو ده اللي هيستفيد من حركات العمله.
انه بيدفع مرتب بالجنيه بس بيبيع بالدولار. انا شايف يعني عدد كبير من الشركات الناشئه المصريه بارعه او عفوا نقول ايه، منتبهه لهذا الموديل وبارعه فيه. يعني مثلا شركات الاي اي، يعني اتكلمنا على وايت بوت، ما شاء الله فوق ال 50 60 مهندس في مصر، وجزء كبير من مبيعاته في السعوديه والامارات والمغرب. شيء جميل يعني انك انت يبقى صح. عندك هذه القدره يعني. شركات كتيره برضو في البي تو بي البيس في مصر، بس بيروح يبيع لشركات تانية في الخليج. وكمان الساس، السوفت وير از سيرفيس، سمح انك انت تبقى البيس في مصر والعميل بيخش يأجر منك السوفت وير اونلاين. ففي فرص ضخمه في الحاجات دي. وكمان الذكاء الصناعي، لو سالتني بقى على يعني الحاجات الذكاء الصناعي بيسهل جدا العمليه دي. فانا يعني معجب جدا باي حاجه فيها ذكاء صناعي. طبعا الذكاء الصناعي بقى باز وورد، فلازم يكون ما هواش يعني يكون في حاجه بجد، وده بيحتاج مننا مجهود نتاكد ان في حاجه موجوده بجد، مش مجرد باز وورد بتتقال يعني، او على الاقل في فيجن واضحه هتستخدم الذكاء الصناعي ازاي. هي نقله تكنولوجيه نقله 100%، يعني ما اعتقدش ان هي حد عنده لكن انا شايف فرصه كبيره جدا انه الشركات المصريه تبقى بتقدم خدمات حوالين الذكاء الصناعي، او بتقدم سوليوشن باستخدام الذكاء الصناعي، او كونسلتنت حتى في الذكاء الصناعي، ومعاها مان باور جاي من مصر كبير، والعميل اللي موجود طبعا جوه مصر، لكنه في عملاء كتير موجودين بره مصر وبيدفعوا بالعمله الاجنبيه. عايز ابني على اللي قلته. احنا قلنا اول حاجه انك تثبت ان في مشكله ناس عايزاها، تاني حاجه ان مساعدين يدفعوا فلوس. اعتقد المرحله اللي بعد كده في عمر الشركات هو ان انت تبتدي عشان تدير الستارت اب كشركه، لازم يبقى عندك حته اللي هو انا ايه المخاطر اللي عندي وازاي اعرف اتخطى المخاطر. اعتقد اي حد موجود في مصر جزء كبير جدا من الريسكس او المخاطر هو مخاطر العمله، ان انا يكون ايراداتي بالجنيه وتقعد تقل. واعتقد في توجه للناس او الشركات اللي هي فعلا عندها فعلا عايزه تبقى شركه وتعرف وتقعد عايشه، هي حته تنوع من دخلها، يبقى جزء من الدخل في شركات بقت العكس، ودي عاده احنا يعني بنبعد عنها. قد تكون شركات كويسه، احنا بنبعد عنها ان هو معتمد على العمله. زي ما بقول لك التصدير، انا اظن لكل الشركات مساله حياه او موت خلاص. فبنحاول نبعد قدر الامكان على الشركه اللي هي اعتمادها على منتج هي بتستورد، هي محتاجه دولار. يعني مثلا انا فاكر من غير اقول اسماء احد شركات وكانت بتشتغل في الجيمز، كروت الجيمز، وكانوا عاملين سيستم حلو، بس كارت الجيمز ده عشان يشتريه لازم يدفع ثمنه بالدولار. نو واي، مستحيل مهما كنت شاطر وخطير. انقل النشاط في بلد تانية لكن انت تبقى انت اعتمادك الرئيسي على كومبوننت او مستورده، خطر. صح. عايز اسالك اخر سؤال. احنا قلنا 2023 كانت سنه هايله، 2024 كانت سنه بالنسبه لك في البورصه كانت سنه هايله. تفتكر بقى سنه 2025 تبقى سنه هايله في البورصه ولا لا؟ بص، انا في نظريه بيقول لك مؤشرك سهمك مؤشرك. انا بحب الكلمه دي بصراحه، سهمك مؤشرك. سهمك مؤشرك. انا ممكن البورصه تبقى طالعه او نازله، ما اعرفش. الماركت تايمينج ده بيعتمد على ادوات التحليل الفني بفهمها، لكن ما بحبش اتكلم فيها علنا يعني. فلكن انا مؤمن لو انت مختار سهم كويس وفهمه كويس، مش هيفرق معاك البورصه عامه طلعت او نزلت. احنا قلنا انت قلت بصوا على قطاعات الادويه. انا شايف قطاعات الادويه فيها فرص. وايه قطاعات قلت ايه قطاعات تانية اللي قلنا عليها؟ شايف اسهم الفينتك عامه يعني فوري واي فاينانس اظن فيهم الادويه والتكنولوجيا الماليه بس عندنا شركتين. وايه تاني؟ بس الباقي بقى مش قادر اتكلم على قطاع، يعني في بيتس اند بيسز، يعني مش هقول اسماء، لكن تخيل مثلا انه مازال في البورصه المصريه في شركات بتتداول مثلا ب 40% من البوك فاليو، وحجم الكاش اللي جوه الشركه قد سعر السهم. فاحنا خلاص يعني انا هلخص بقى هلخص شويه حاجات كده، ايه هديه منك للي بيتفرج. قطاع الادويه، قطاع التكنولوجيا الماليه، القيمه للبوك فاليو او برايس تو بوك اقل من 1 بس كاش فلو، بتطلع كاش فلو، تدفقات نقديه، مش اي حد يقدر ينافسه، منافسه صعبه جيده. وهو الراجل قال لكم في شركات موجوده كده فيها طبعا
او اخر حاجه لو شركه البرايس تو ايرنينجز اقل من 5 بصوا عليها، لازم تبص عليها، بص عليها. اعرف بس هي ليه دي أقل من روشته يعني، 5 مش يعني روشته سهله قوي. اقل من 5 ليه؟ بس خلي بالك ده في الحاجات الممله، يعني انت مش اللي هي هتشتري على- اللي هي- النهارده وتبيع بكره، لا انت ناوي تاخد وقتك تقعد تدرس شهرين 3 وتشتري على مدى سنه، كل شويه يجي لك شهر تقوم شاري وتقعد على السهم سنه كمان يعني. لكن انا اي سهم في البورصه المصريه بينمو وبيتداول اقل من البوك فاليو والبي اي قليل لازم ابص عليه. احنا متشكرين جدا، وانت ما بتبخلش على الناس بمعلومات الله على يكرمك. الاكونت بتاعتك وعلى البيج بتاعتك، الله يكرمك. واحنا بنتعلم منك، فشكرا الله جدا يكرمك. والله ان انا انت اديتنا سعيد من اني وقتك. جيت معاك، واي نعم وي didn't invest with you، بس انا مبسوط جدا بالتجربه بتاعتك لانها عامله تاثير حقيقي على عدد كبير من الناس، وكل ما عددهم هيكتر كل ما احتمالات انه الانفستمنت في مصر يتحسن بتزيد ان شاء الله ان شاء الله. لا ده وسام على الله يكرمك يا فندم. شكرا الله يخليك. شكرا.